is the choice of my you followers. Yeah. you guys. Hi girls، عاملين ايه؟ I hope everyone is safe and healthy واخدين بالكم من نفسكم كويس. فيديو النهارده هعمل فول ميك اب لوك. لو انتوا اول مره تشوفوني، انا اسمي هبه، انا بحط ميك اب على الفيديوز وانزله على اليوتيوب، فما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب وكمان شغلوا نوتيفيكيشن بيل عشان يجيلكم نوتيفيكيشن كل ما انزل فيديو جديد. وكمان ما تنسوش تعملوا لي فولو على كل السوشيال ميديا اكاونتس، كل اللينكس هتبقى في الديسكريبشن بوكس داون بلو. ومن غير رغي كتير يلا نبتدي. طيب لو انتوا عاملين لي فولو على الانستجرام، انا عملت بول على الفول ميك اب لوك اللي انا هعمله النهارده ده. البول الاولاني عملت اكشلي 2 بولز. البول الاولاني كان على شكل الميك اب هيكون ازاي، والبول التاني على الميك اب نفسه والبرودكتس نفسها اللي انا هستخدمها. فطبعا انا يعني مش فاكره الارقام بالظبط، بس هحط لكم هنا او هنا السكرين شوتس بتاعت البولز دي عشان تبقوا عارفين مين كسب ومين ما كسبش والحاجات دي كلها. خليني اعمل زوم ان على عيني كده عشان تبقوا شايفين احسن. طيب كالعاده بعمل الاي ميك اب الاول علشان لو في اي فول اوت او اي شادو وقع على الوش يبقى سهل ان انا اصلحه بالفاونديشن والكونسيلر بعد كده. كالعاده بحط الاي برايمر ده من ماك، اسمه ماك برو لونج وير بينت بوت في الشيد سوفت اوكر. طيب فور اي شادو هستخدم الهدى بيوتي ميركوري ريتروجريد باليت، وهحط لكم البول بتاعها هنا وان هي اللي كسبت. اول شيد هستخدمها هي الشيد دي اسمها كراش، هستخدمها كترانزيشن شيد. بعد كده هستخدم الشيد دي اللي اسمها اوف بالانس عشان اعمل مور ديفينيشن على الاوتر كورنر. بعد كده for more definition هاخد الشيد دي اللي اسمها hot mess، ووراها هستخدم vortex اللي هي اغمق شيد في الباليت. فهاخد الشيد الاولانية اللي هي hot mess، وهرجع بالفرشة الاولانية والتانية هاخد الترانزيشن شيد واللون اللي بعده وبلند كل الالوان مع بعض تاني وديفيوز الادجز عشان ما يبقاش فيه اي harsh lines. وبعد كده هاخد الشيد vortex اغمق واحد وهخليه very precise اكتر حاجة على الاوتر كورنر بس. وهرجع بالترانزيشن شيد وبلند كل الالوان تاني مع بعض. طيب بالنسبه بقى للايليد والانر كورنر هستخدم الشيمر شيد ده جالاكسي. عملت لكم زوم اوت تاني عشان نبتدي نعمل الفيس ميك اب. واللي كسب في الفاونديشن في البول بتاع النهارده الاستي لودر دبل وير فاونديشن. دي من احلى الفاونديشنز اللي اتعملت في تاريخ البني ادمين تقريبا. اكتر حاجه وحشه فيها ان هي من غير بامب، وهي بتيجي كده البامب وتقدر تشتريه يعني individually لوحده، فيعني دي اكتر حاجه وحشه. بس يعني كفاونديشن هي حلوه جدا جدا جدا. فانا هحلق حاجه بسيطه على ظهر ايدي كده، كتير قوي ده لا بس مش مشكله. وممكن ان انا ابتدي اوزعه صوابعي كده، وبالسبونج هبتدي ان انا اوزعها بالطريقه دي. الشيد بتاعها برضو من الفاونديشنز اللي الشيدز بتاعتها مظبوطه عليا يعني بالملي. ومش بحب احط يعني لير تقيله خالص
مجرد ان انا اوحد لون البشرة من غير ما يبقى فيه ماسك على وشي يعني. والفولورز على الانستجرام اختاروا ان الميك اب بتاعي يكون مات والاي شادو يكون سموكي بس سباركلي، فعشان كده انا عملت الكلام ده. وفور كونسيلر هستخدم ال Too Faced Born This Way Multi Use Sculpting Concealer. ده ما كانش عليه بول بس انا عشان بحبه اخترته. وبنفس الطريقة هبلند الكونسيلر وبطرف السبونج كده هبتدي احدد مكان الاي شادو ان هو يروح فين. وعشان كلكم او معظمكم في البول طلب ان اللوك يبقى مات، هستخدم الباودر دي من كيو جوي كوزماتكس عشان نسيت كل الوش، مش الكونسيلر بس، هسيت كل حاجه في الوش. بس هاخد السبونج بتاعتي وابتدي ان انا احط الباودر عند الكونسيلر الاول. ومش لازم نبيك ولا اي حاجه، احنا بس بحاجه بسيطه جدا من الباودر is enough يعني، مش محتاجين بقى البيكنج والكلام ده خالص. وكمان هيبقى حلو قوي ان احنا هنحط باودر برودكتس بعد كده، البرونزر والبلاش والكلام ده هيبقوا باودر، فلما تسات الفاونديشن والكونسيلر بالباودرز الحاجات دي هتابلاي بطريقه احسن. for the lower lash line هاخد الشيد ده اللي اسمه كراش، ده اللي استخدمناه كترانزيشن شيد، وهبتدي ان انا الاير نفس الشيدز اللي عملتها فوق هعملها تحت. وبعد كده هاخد الشيد ده اللي اسمه اوف بالانس، ودلوقتي هستخدم الشيد هوت ميس واركز على الاوتر كورنر بس. وفور ماسكارا هستخدم الهدى بيوتي ليجيت لاشز، ده السامبل سايز، جربته مرة واحدة وما كنتش متأكدة قوي من الماسكارا دي، بس why not give it a try one more time. فهبتدي بالكيرلينج سايد ده، حد حاسس انها كيرلد ماي لاشز لفوق؟ انا مش حاسه، يعني حاسه انها ادت لينث شويه وزي ما يكون سرحته، بس ما فيش كيرلينج قوي لفوق. دي بقى الفوليومايزنج سايد ده شكلها، وهبتدي ان انا احط كده. وانا عشان ما لايطش الدنيا بالناحيه دي هستخدم الكيرلينج سايد لللور لاشز عشان البريسلز بتاعتها يعني رفيعه خالص كده، ده شكلها. فهستخدم البريسلز الرفيعه دي في اللور لاشز تفاديا للعك. طيب بالنسبة للبرونزر والبلاش اللي كسبت البولز هي الاور جلاس باليت دي، هي اسمها ambient lighting edit ghost باليت، فيها برونزر واتنين بلاش واتنين فينيشنج باودر، I think هما دول الفينيشنج باودرز والهايلايتر ده. فهي الباليت دي هنستخدمها لباقي الفيس ميك اب كله. فاول حاجة هاخد البرونزر ده على انجل براش وابتدي استخدمه. الباليت دي حلوة جدا جدا، بس الفكرة ان انا شايفاها انها ما تنفعش لاي ديب سكين تونز، هي تنفع لفير لحد ميديوم اللي هو انا ميديوم سكين تون، لكن اغمق من كده حاساها مش هتنفع لان كل الشيدز فاتحة شوية.
وعشان الاي ميك اب يعني سموكي شويه هاخد الشيد الفاتحه من البلاش دي وابلايها بالبلاش برش دي. ابلايها وبما ان معظمكم قال اللوك ده عايزينه مات فهنخلي الهايلايت فيري ساتل، مش عايزين اي حاجه جلوي. فانا هستخدم التلاتة شيدز دول اللي هما 2 فينيشنج باودر 1 هايلايت في ان انا هكريت فيري ساتل هايلايت. فانا هاخد فرشه الهايلايت كده وميكس التلاتة مع بعض كده وبيدوا فيري ساتل جلو. كنت استخدمته في فيديو قبل كده، لو افتكرت انهي فيديو هحطلكوا اللينك بتاعه هنا. وهبتدي ان انا احطه على highest points of my face. هو very subtle highlight يعني مش glittery ولا shimmery خالص، هو مجرد كأنه your skin هو اللي glowing. وعلى bridge of the nose, tip of the nose, cupid's bow, chin. وفور ليبستيك اخترته برضو ان هو يكون مات مش جلوسي. والفوتنج جه للليكويد ليبستيك ده من سيفورا. ده سيفورا كريم ليبستين في الشيد 84. وهي عشان ما هياش نود قوي فانا هستخدم ليبستيك نيكس. ده المات ليبستيك درجة بيج كده فاتحة، بستخدمها ان انا بفتح الشيدز اللي انا عايزة الشيدز الغامقة اللي انا عايزة افتحها شوية. فهابلاي الليبستيك ده وبعدين فوقيه ده عشان يبقى مور نود. بعد ما نشف شوية الليبستيك هحط نيكس مات ليبستيك ده في الشيد سيبل. واخر ستيب هنعملها هي الاي براو جل. هستخدم اللوريال براو ارتست بلامبر وهسرح حواجبي لفوق عشان يبقى شكلها ماسي كده ويعني هيري وكل الكلام ده. And this is the finished look. بس وده كان كل فيديو النهارده. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك وكمان تعملوا لي سبسكرايب وتشغلوا نوتيفيكيشن بيل عشان يجيلكم نوتيفيكيشن كل ما انزل فيديو جديد. وقولوا لي لو فكره الانستغرام بولز دي عجبتكم نكررها في لوكس تانية كتير. اكتبوا لي في الكومنتس رايكم في اللوك وكمان في موضوع البول، واي suggestions عندكم كمان حطوها في الكومنت سيكشن down below. Thank you so much for watching and I'll see you in my next video. Bye. جايه اصور عادي زي البني ادمين، الاقي لك البتاع مفيهوش مكان، الموبايل مفيهوش مكان. ايوه انا كنتش عارفه ان في ريسايكل بين بتحوش الفيديوهات برضو. ايه ده هو بيصور كل ده؟ هي الباودر بتاعتي فين؟